أول شيء وصلني الخبر من ثانويتي إنه في مشروع للتعايش بين اللبنانيين والسوريين. وقريت لها إنه في نشاط بالأونسكو بيحكي عن قضية العيش المشترك، بس كيف إنه بدنا نقدمه بطريقة فنية. حسيت أنا إنه في ضرورة إنه أنزل على هالمشروع. كان في بال program 4 ورش عمل، كان في رسم، غنى، رقص وتمثيل، ونحن كان لازم ننقي وحدة من هول الورش. كل القصة بعتقد أخذت يومين لحتى هيك تعودنا على بعض. آخر نهار نزلنا فيه على قصر الأونسكو وفتنا، انبهرنا بأنه قديش هو كبير، وإنه نحن عن جد حنكون واقفين على هيدا المسرح الكبير وعم نمثل قدام هالجمهور الكبير. كانت هيك مثل شيء positive لإلنا لما غيرنا وجهة نظر بعض الأشخاص باللبنانيين، ولما تغيرت وجهة نظر اللبنانيين ببعض السوريين، هون كمان صارت العلاقة أكثر وطيدة وصار في احترام أكثر بيناتنا.